ربي سيدي، نحط راسي شوية عييت. يا الله. ويا وهذا الجواع. ويا سيدي ربي وين راك؟ ويا ربي وين راك؟ ويا لعنة الله عليك. ويا يا الله يجيبها لها. ويا ربي ما جبتها وحدة. هذه ما تصادي. ويا بوي في تحقق. ويا بوي تحقق. ويا يا بنتي الله يعطيك حبة بذاك الكرسي. ويا المطلوبة سيدي باغي تحققهم. ويا الرجالة تحقق. ويا اللي تلبك راسك تحقق. ويا حجمي لعصلك وفصلك. انا راني عريانه ب deux pièces كي تولي فيا. انت في بالي ما تحشميش. ولا كي تقولي ما تحشميش ما تروحيش للبحر. الله يجيبها لك ان شاء الله. تاني البحر وباغيين تقطعوا علينا. مالي اختي مالي. يا مالك والو، حبسي ليا غير من بلاك اللي دارتها وروحي تاخذي. راني الحمد لله يا اختي، لا اله الا الله محمد رسول الله، وكاع رانا نعوموا في البحر قدام عند ربي وعبده. دروك انا وين نخضع ربي سيدي مع هذا القوم. رانا نعوموا قدام بولحيه قد هاك اللحية تاعها. خدمني شوية. علاش كي تروحي للبحر راكي تلقي غير الله يجيبها لك ان شاء الله. راكي تلقي صحاب اللحايه ويجمعوا في البحر يكحلوا على deux pièces. ماذا؟ وانا اللي لابسه سكيكيت و débardeur والسوق. يا صاي صاي. هاضري يا الخانزه. يا انا خانزه. شوف على النساء تاع اليوم كي ما راهمش يخافوا. ما نخاف منك انت وما نخافش من ربي. يا صاي صاي سامحي لي بنتي، انا اللي غلطت وشرطت فمي. كملي فندي بتاعك، كملي كملي. انا قلبي normal، انا نضحك ونغني ونعاير وهي وتحيا نتوما. يا الله يجيبها.